زبدة بلا زيت بطريقة سهلة وبسيطه. وجدي معنا هاد المعلكه هذه غتعجبك بزاف. عندنا ربع كاوكاو قليتو نص قليه البنات في الفران بجلوفو، عندي نص كاس ديال السنيده، عندي جوج بيضات، عندي sachet ديال الكاكاو، عندي sachet ديال الزهر. ما عندكم sachet ديال الزهر ديروا معلقه ديال الزهر. عندي نص خماره، عندي معلقه كبيرة ديال الكوك، بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ديروه ما ديروهش حيت انا عندي موجوده. عندي قبيصه ديال الملح ومعلقة صغيرة عامرة ديال ال confiture. على بركة الله، اول حاجة غادي نشد هاد ال hachoir، غادي ندير فيها هاد الكاوكاو هذا بحال هكذا. وغادي نطحنو. كيف ما تشوفوا البنات بحال هي كاوكاو من داك الرفيع، ها هو. بسم الله، غادي نديرو هنايا في الزلافه، ها هو طحن ليا على حقو وطريقو. من اسهل ما يكون هي هاد الغريبة هذا البنات. ها هو نص كاس ديال السنيده، ها هي القبيصه ديال الملح، ديك المعلقة ديال الكوك بغيتو ديروها ما بغيتوش ما ديروهاش، يمكن لكم تعاودوها ديال الجنجلان، واحد جوج معالق كبار ديال الجنجلان حتى هما كيمشيو زوينين معاه. غادي ندير هاد المعلقة الصغيرة ديال ال confiture، غادي ندير نص خمارة. بسم الله، نص خمارة البنات ما تفوتوهاش، لا حيت غير ربع ديال الكوك، الا درتو نص كيلو ديال الكوك ديروا وحده، ها نص بحال هكا. غندير sachet ديال الزهر، اللي ما عندوش sachet ديال الزهر يدير شوية ديال الماء ديال الزهر. وغادي ندير هاد الكاكاو هذا، صراحة ال sachet ديال الكاكاو رائعة. وغادي ندير هاد جوج ديال البيضات. كيف ما تتشوفوا بعد ما درت جوج بيضات ديالي غادي نعلك هادشي مزيان البنات بحال هكا حتى يتجمع ليا مزيان. الا بالك شوية ما معلكش البنات كتزيدوا شوية ال confiture ولا شوية الزهر اللي بغيتو، ولا شي عصير ديال معلقه ديال عصير الليمون. ها هما كي كتشوفوا غنجيب انا confiture. بسم الله، نزيد واحد شوية، خاصني غير شوية، ديروا معلقه كبيرة البنات بحال هكذا. بنات كيف ما تتشوفوا ها هي معلكه على حقها وطريقها البنات. كيف ما تتشوفوا غادي نحيد هادشي، ما كنعرفش نخدم ديال البنات، علكنا به الخليط فقط. عندي هنا لاطه، عندي هنا سكر glacé غربلتو، ضروري تغربلو سكر glacé. عندي لاطه فيها سكر glacé، عندي الفران شعلته على 180 درجه. بسم الله، عندي الغريبة ديالي بحال هكذا سكر glacé، وكنضغط واحد جوج صبيعات بحال هكذا وتنديرها هنايا، كندير بحال هكذا. شفتوا؟ غنعاود واحدة اخرى، غادي نكورها، نديرو قياس، تقدروا نديرو ميزان، نديرو واحد 22 غرام 23 غرام بحال هكذا. نعبر لك الميزان؟ لا لا كتعبر بحال هكذا، ونحطها هنايا وغنكمل الطريقة بحال هكذا ونتلاقاو. كيف ما تشوفوا كملت الغريبة ديالي، دابا غندخلها الفران البنات. شوفوا درت 180 درجه من الفوق ومن تحت وطلعتها الفوق، غتبدا تشقق ليا صافي. غادي نحيدها ونهودها الوسط حتى طيب على خاطرها، هي ما كتحتاج طيب بزاف. بالنسبة للناس اللي كيبقاو يسولوا على الفران، الفران ديال الغاز كنسخنوها مزيان، كنديروها عافية مهيله، كنطلعوها الفوق حتى تشقق ونرجعوها لتحت، نشعلوها عليها من تحت حتى طيب الذهب ونتلاقاو. البنات يا سلام يا سلام، شوفوا ليا تبارك الله التفقيعه ديال الغريبة ديالي كيف ما تتشوفوا، ها هي كتجي رائعة. دابا غادي نديرها هنايا الوسط غير واحد 5 دقائق بما طابت ليا من التحت ونتلاقاو ونحيدوها. شوفوا ليا تبارك الله الحليوه ديالي جات رائعة رائعة جدا جدا. البنات كيف ما تتشوفوا الحلوة ديالنا كتجي فنه كتحمق. دابا غادي نقدموها لكم في طبق التقديم، كتجي معلكه. غنحل لكم واحد وحيده من الداخل باش تشوفوها كيفاش كتجي. يا سلام يا سلام، رائعة البنات، رائعة شكلا ومذاقا. يلا البنات كيف ما تشوفوا الحلوة ديالنا رائعة جات كتحمق، كنتمنى تجربوها. شوفوا كيف ما كتشوفوا معنا كتجي تبارك الله مفقعه، رابعه ديال الكاوكاو عطاتنا تفصيل عامر تبارك الله. زوقي طابله ديال العيد ديالك وعطي لجارتك ولا عطي اللي عزيز عليك باقل ثمن، تقريبا واحد 20 درهم، قل من 20 درهم البنات، كتعطيك تفصيل ولا اروع. هادشي اللي كاين البنات. غنحل لكم واحد الوحيدة باش تشوفوها من الداخل. بسم الله. شوفوا لي البنات، ما شاء الله، شوفوا لي التعليكه، شوفوا لي التعليكه رائعة البنات.